السلام عليكم، مساء النور. تحية للمعلمين الخياطة، المعلمين الحرارة، صحاب الحرير اللي تيبيعوا الحرير واللي كيدوروا الحرير، الناس اللي كتجيب الحرير bobine وكتدورو وكتعاود تبيعو. كاين شي مناطق ما كيتباعش فيهم الخلخال، لان ملي كتشري الحرير للعبار ماشي بحال كتشريه اللوقيه. وانا كنقصد الناس اللي كتبيع الحرير في اللوقيه، اللي كتبيع الحرير في القصب. وتنقول لهاد الناس اتقوا الله في هاد الحرفة، اتقوا الله في راسكم في هاد الحرفة. الا بقينا غاديين بهاد الطريقة هادي وبهاد السلوك، راه هاد الطريقة هادي ما كتخرجش، ما غاديش تخرجنا كاملين. فبدل ما هذا، راه هذا كنا تنقولوا ليه حنا قاع، هذا كان تيشيط ليك ملي كتسالي البريم، هذا راه شياطه هذه كتشيط لك، كتبرم انت وكتسالي وكيشيط لك هذا وكتسميه قاع، هذا كيتسمى قاع. واش في نظركم هذه، واش في نظركم هذه وقيه؟ هذه راه الشياطه ديال وقيه، يعني ديك الوقيه اللي كانت شحال ماشي هي اللي كاينه دروك. فبدل ما تنقصوا من الحرير زيدوا في الثمن، زيد 10 ريال، زيد درهم، ماشي مشكل. عوض انني نشري الوقيه ب 3 درهم نشريها ب 4 دراهم، je m'en fous، نشريها حتى ب 5 دراهم. ولكن ملي كنشري راه كنعرف راسي انني شريت الوقيه غتكفاني على العبار اللي داير، لان ملي تيجي الخياط كيدفع البريم ولا كيدفع، راه كيدفع بالوقيه، كيدفع مثلا 4 الوقيات في البريم ولا 5، عارفوا غيكفاوه. السفيفه عارف كتهز ليه مثلا السفيفه المترو، الوقيه المتر ولا وقيه ونص ولا نص وقيه المتر، وكيزيد كاع وحده réserve كيزيدها كتكفاه. دابا شنو تيوقع ليك؟ كتدفع البريم تيجيك ناقص، تدفع العقد تيجوك ناقصين، كتدفع السفيفه كتجيك ناقصه، وكتبدا تدور تقلب على اللون تتلقاه ما بقاش، كتلقى كلشي ناقص، وكتلقى ما فهمتش انا يعني هاد الناس هادو واش ما كاينش الضمير زعما. ما غاديش نقولوا واش راه الله سبحانه وتعالى هو اللي كيراقب الانسان، ما غاديش نقولوا حنا خص تكون واحد اللجنة اللي غتراقب هاد الشيء هذا وهذا ومحاربه الفساد ولكن الضمير ديال الانسان زعما تالين. هذا راه ما عرفت فين غاديين حنا بهذا الجشع وبهذا هذا راه قاع ماشي وقيه. هذه دابا راه دفعت انا هاد الشيء هادي، بقات لي هاد الوقيه خليتها على حساب باش ندفع هذه الشوشه وهادو عقيدات، وغير هكا تنشوف تنقول شوف سبحان الله العظيم هاد الحرير هذا شوف كي كان كيولى، كان تبارك الله كانت الوقيه عامرة ومطبزه، ويا هذيك نيت عام سيدي كتخدم منها وتيشيط الخير، وكان الخير نيت وكانت الخدمة ديال بصح. دابا الناس سبحان الله العظيم باغيين يربحوا في كلشي، راه كتبيعوا الناس غير القصب. هادشي اللي غاديين فيه راه ماشي هو هذاك، راه كتبيعوا لنا غير القصب. راه الا بقينا على هاد الغش راه شتي غش في شي ما عرفت فين غادي نوصلوا. فالرساله لصحاب الحرير زيدوا في الثمن، الا زدتوا نتوما في الثمن حتى حنا الخياطة غنزيدوا في الثمن ديال الخياطة، حيت غنعرفوا ان السلعة كت consommer. فالا زدتوا نتوما 1 درهم زيدوا حتى حنا واحد 10 دراهم في البياسه كاملة ولا واحد 5 دراهم، ما عندناش مشكل. الا كانت غتزاد عليا درهم في اللوقيه نزيدها على ال client وما تنقصش انت في الحرير، زيد في الثمن. بدل ما تبيع وقيه ب 3 دراهم بيعها اخويا ب 4 دراهم، ولكن ما تنقصش منها، ما تنقصش من الحرير. الله يجازيكم بخير، ما تنقصوش من الحرير. ما سلكمش الحرير ما تبيعوش ب 3 دراهم، بيعوا ب 4 دراهم، بيعوا ب 5 دراهم، بيعوا حتى ب 6 دراهم، ولكن ما تنقصش من الحرير، لان هذا الشيء هذا راه ما تيبشرش بالخير. تحياتي.